ضيفنا المحترم، لا شك فيه بأن المؤسسات التعليمية لها دور كبير في تكوين المجتمع، كما أنها من أهم الوسائل لنشر تعاليم الإسلام والعقيدة الصافية بين أوساط الأمة الإسلامية. وبحمد الله جامعتنا الحبيبة جامعة سراج العلوم تقوم بدورها القيادي في البلد بهذا الجانب، وقد قضت الجامعة أكثر من 100 سنة في تربية أبناء المسلمين من جميع مناطق نيبال شرقا وغربا، وخرجت طلابا كثيرا يقومون بنشر العقيدة الصافية في شتى مناطق الدولة وخارج البلد وفق منهج السلف الصالح. كما أحيط فضيلتكم بأن هذه الجامعة هي الجامعة الوحيدة على مستوى البلد التي يتخرج فيها الطلاب من المرحلة الفضيلة، وتوفر للدارسين السكن والعياشة برسوم رمزي. وبحمد الله قد بلغ عدد الطلاب والطالبات في جميع أقسام الجامعة من الابتدائية والمتوسطة والثانوية والعالمية والفضيلة وقسم التحفيظ وقسم العصري حوالي 2000 طالب وطالبة. أيها الحفل الكريم، لا أريد أن أطيل عليكم، والآن عضو الطالب محمد سفيان لإلقاء أنشودة إسلامية، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا. كتاب الله أحيانا سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهجو، وفي آياته عبر وأحكام بها ننجو. كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا، يحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير، وبالطاعات يأمرنا وبالإحسان والبر. كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا. إلى القرآن نحتكم وبالإسلام نعتصم، كتاب الله وحدنا فلا عرب ولا عجم. كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا. كتاب الله أحيانا. السلام عليكم. ما شاء الله تبارك الله، بارك الله فيك ونفع بك الأمة الإسلامية. मशरब मेहरो वफा है मसलक अहले हदीस, जादे सिद्क़ो सफ़ा है मसलक अहले